پر نور اور روح پرور جو محفل ہے وہ جاری و ساری ہے. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پہ درود تاج کا تحفہ پیش کر رہا ہوں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صاحب التاج والمراج والمراج والعلم کافی البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوبا مرفوعا مشفوعا منقوشا في اللهف والقلم سید العرب والعجم جسمه مقدسا معطرا مطهرا منورا في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الاولى نور الهدى قاتل الورى مصباح الدرم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا ايها المتقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما.